السلام عليكم خوتي خواتاتي. شنو غادي نقول لكم؟ محطة الرباط اكدال، هذه غير la gare تاع ال train. غنوري لكم الروعة. هذا ال plan تاعها جابوه من الماريكان، وهذاك ال plan حفروا عليه وغرسوه وبقاو يعطوه غير الماء غير الماء غير الماء. ايا كبرت هذاك ال plan، كبر هذيك شجاب ما شاء الله. Ça fait plaisir. رانا نديرو جولة. هادو تاع les parfums، les stands، ولا ما نقولو كيوكس. هذا كيوكس تاع حمو ولا كيوكس تاع الميلود. يا درا شا يجيب محطة تافورة محطة الرباط أكدال. لا يقولوا عاش الملك ويبوسوا له على يديه. La preuve ما استاهلوش وحده في تافورة ولا في بلاطو في وهران ولا في عنابة، غير وحده غير هكا باش شوية ديروا لنا باللي رانا هنا. يا درا قلت لكم اقسم بالله ما راني قاد نهدر، والله ما راني قاد نهدر. انا من la gare شا غادي تطل، ما غاديش تطل على باطمة مهاجرين ولا تطل على الزبل ولا على الوسخ. شوف علاش طل. يا درا لا اله الا الله محمد رسول الله وصاي. لا اله الا الله محمد رسول الله. جلالة الملك ان شاء الله نهار اللي غادي نلقاه الى ربي كتب وطول في الاعمار وشفته، ما غاديش نسلم له غير على يد وحده، غادي نسلم له على زوج يدين، في زوج يدين، ال gauche وال droite، واللي بغى يبغي واللي بغى يكره. وعاش الملك وتحيا الجزائر حرة، دولة مدنية. بغينا الحرية ما بغيناكمش bien sûr. تبغوا نزيدو نطلعو الفوق، نزيدو نطلعو الفوق، ماشي مشكلة. Eh oui، أسف الشديد. مطار سينيا وهران فيه chapiteau، chapiteau فيه الاخر، ساكن فيه الحمام. مطار، هذه محطة القطار، هذه محطة القطار اللي كي دايرة محطة القطار. ونزيدو نطلعو الفوق. ها عمي الحاج الفوق، ها قهاوي. هذه هي محطة القطار ماشي مطار. وفيقوا. تحية الجزائريين الأحرار وتحية خوتي مغاربة. وبغيتكم كي نصيفط les vidéos الله يرحم لكم الوالدين. اللي شافه يبارطاجي ال maximum. بزاف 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 بزاف. افورو بالزور. عاش الملك bien sûr. وخاوة خاوة الى يوم القيامة. 14,000 سنة وحنا خاوة. والله ما كاين العداوة في المغرب كاع، ونحلف عليها وندي على رقبتي الى يوم الدين. هاليك شوف تحت، كنت تحت، غادي نوريكم. شوف اتمنظر يا مواطن، ما نستاهلوش حنا la gare كي من دي، ما نستاهلوهاش. غير سرقوا مد لفرنسا، سرقوا مد لفرنسا. رانا حلينا فمنا ونشوفوا رد الفعل واش غادي يكون. وخوفونا بالموت وخوفونا الاخر. راه غادي تخلدوا فيها الدنيا. ياك اختي، اختي عاش الملك ياك. راني نازل والله الا نضريت، وغادي نصور لكم تاني من برا. لا يبوسوا اليد تاع الملك. من هكا كي تبغي تنتقد واحد، انتقد واحد على عنده عقل كيفك تاع حمام. عاش الملك اختي، قوليها، تشوف قوليها، قوليها. مسكينه راهي تضحك والله، واحد الخدامة مسكينه. Pharmacie، وعندهم الاخر parking تحت، كاين parking، ولا parking ال pharmacie. اي oui شنقولوا. ال pharmacie التالية اللي غادي نخلعكم فيها. محطة الرباط أكدال، gare Rabat أكدال. روعة، روعة. ماشي مطار، محطة القطار. لوك Hey, brother, you from where? Benin. Benin?